السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا. النهاردة هنبدأ الفيديو معانا وهنعمل الكفتة بطريقة سهلة وبسيطة وان شاء الله هتعجبكم جدا. شايفين عاملة طريقة ازاي وجوسي كده وجميلة جدا. بصوا هتعجبكم جدا وطريقتها سهلة، تعمليها في 5 دقايق وجوزك هتعجب جوزك وتعجب أولادك كتير أوي. نعمل الكفتة ونشتكي إن الكفتة ناشفة وجامدة كده وطعمها يعني ناشفة كده علينا وجامدة ومش حلوة، لكن الكفتة دي طرية وطعمها حلو أوي وجميلة. ويلا بينا نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبدأ الفيديو. عندنا طماطم متقطعة حلقات زي ما انتوا شايفين كده، وبصلاية حلقات برضو، وعندي فلفل رومي متقطع حلقات، وعندي اللحمة المفرومة بتاعتنا وبصلاية متقطعة صغير زي ما انتوا شايفين كده، وعندي طماطمية واحدة. اول حاجة هحط البصلاية في الكبة اللي انا فرماها اصلا فرم ناعم، وبعد كده هحط اللحمة المفرومة بتاعتنا، وبعد كده هحط عليها طماطمية. طماطمية واحدة متوسطة. طبعا انت بتعملي الكمية اللي انت عايزاها، انا عشان بعمل كمية على قدي انا وجوزي فيعني مش عاملة كتير قوي، فانت بتحطي وتعملي الكمية اللي انت عايزاها. طبعا اللي انتوا دول اللي احنا حاطينه في الكبة بصلاية مفرومة واللحمة المفرومة وطماطمية وشريحتين 3 فلفل رومي، او ممكن تحطي فلفلاية واحدة، وشوية من الملح وشوية من الفلفل. طبعا بتحطي الملح حسب الرغبة، وشوية من السبع بهارات جوه الكبة بتاعتنا زي ما انتوا شايفينهم كده. ايوه زي ما انتوا شايفين كده اهوت قدامكم. بعد كده بقى هقفل الكبة بتاعتي وهاروح افرمهم كويس جدا لحد ما اتاكد ان اللحمه مع البصل مع الطماطم مع الفلفل دخلوا كده مع بعض وبقوا ناعمين خالص خالص. هبدا بقى اهوت افضي اللحمه بتاعتي في الطبق زي ما انتوا شايفين كده. طبعا الطماطم اللي انا مقطعاها حلقات والبصل والفلفل ده انا هركنه على جنب عشان انا محتاجاه بعد كده، هقول لكم هعمل بيه ايه. دلوقتي الكفته بتاعتي خلاص جاهزه، حطيت عليها كل حاجه وحطيت التوابل بتاعتي وكل حاجه خالص وبقت جاهزه. هبدا بقى دلوقتي اجيب الحاجات الطبق بتاعنا الجميل اللي فيه الالوان الحلوه دي، في البصل والفلفل والطماطم. وبعد كده هبدا ان انا زي ما انتم شايفين كده انا بس بفرد البصل كده لانه كان يعني ماسك كده في بعضه. هابدأ بقى إن أنا أتبِّل الخضار بتاعي ده، شوية من الفلفل صغيّرين ورشّة صغيّرة برضه من الملح، عشان الأكل بتاعنا نحاول إن إحنا نضبط الحاجات دي عشان ما يبقاش يعني لا طالع في الملح أوي ولا قليل أوي، يبقى في حاجة مضبوطة وسط يبقى أحسن. وأقلّبهم كده مع بعض كويس وأجيب الصينية بتاعتي، وشايفين هاحط بقى الخضار بتاعي ده في أرضية الصينية. والله بُصّوا الخضار ده يا جماعة والله بيبقى طعمه أحلى من اللحمة، بجد والله بيبقى طعمه جميل جدًا. بيبقى بيدّي اللحمة طعم حلو، وهو كمان بيبقى طعمه جميل جدًا. أهوّة بافرشه في أرضية الصينية بتاعتي، وبعد كده بابدأ أجيب الكفتة بتاعتنا، وبعدين بابدأ إن أنا أصبّعها من غير ولا أسياخ ولا شيش طاووق ولا أي حاجة خالص، هي كده بتبقى جميلة جدًا. أنتِ وأنتِ بتصبّعيها أصلًا هتحسّي إن هي طرية. عادي ما تخافيش مش هتفُك منِّك ولا أي حاجة خالص. لو حابة إن أنتِ تعصريها شوية كده وتنزّلي المَيّة اللي فيها عشان تصبّعيها عادي ما فيش مشكلة، بس هي بتبقى أنا عاملاها كده علشان تبقى طرية وعشان تقطم معاكِ كده تحسّيها طرية ما تبقاش ناشفة. وتعملي الصُبع طبعًا طويل شوية وكبير علشان إيه اللحمة بتكِش. ناخد بالنا إن إن الطماطم لمّا بنحط طماطماية على اللحمة المفرومة بتخلّيها طرية، ده الناس اللي بتحب الكفتة تبقى طرية كده وjuicy وما تبقاش ناشفة أوي كده زي اللي بتبقى مشوية، طعمها جميل وطعمها مختلف وحلو أوي. أنا خلّصت بقية الكمية زي ما أنتم شايفين كده، وخدت بقية الخضار بتاعي وحطيته على الصينية من فوق. بيتشوي بقى كده في الفرن بيبقى شكله جميل جدًا. أنا خلّصت الصينية بتاعتي هابدأ إن أنا في طريقتين، ممكن إن أنا أسخّن الفرن وأدخّلها جوّه الفرن بتاعي وتستوي في الفرن، أو ممكن إن أنا أسويها على البوتاجاز عادي وأغطّيها وبعد كده أدخّلها الفرن تاخد لون معايا، وبعد كده أطلّعها من الفرن وأقدّمها. بتقدّمي بالشكل اللي أنتِ عايزاه زي ما يعجبِك، كل واحد يقدّم بطريقته. شايفين شكلها جميل جدًا، ما فيش ولا صُباع فَك، كلّها أنتِ بيتهيأ لِك إن هي طرية، لكن هي بتبقى جميلة وبتبقى طعمها حلو وطعمها طري وجميلة جدًا وjuicy وتحفة، وإن شاء الله تعجبكم كلّكم. تقدري تقدّميها زي ما أنتِ عايزة، ممكن تعملي معاها بطاطس شيبسي أنتِ تعمليها بنَفْسِك في البيت، تقدّمي معاها حلقات من الخيار والطماطم، وتقدري
تعملي معاها مكرونة، تعملي معاها اللي أنتِ عايزاه، تعملي شوية طحينة، أي حاجة أنتِ عايزاها اعمليها، وده شكل الطبق النهائي بتاعنا. لو عجبكم الفيديو يا ريت تدعموني وتعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.